نقطة أولى أبو عزيز أقول فيك سنة قد ينبغي توجه قائم يرى من ضرورة اليوم. نقطة أولى أقول يرى نفتنا تاريخ كربلاء بتنسنلا ليك سنة هزارها قتل بس كان ينسل كربلاء يجنب هزارها قتل بس كان ينسل تاريخ واحد. كميل هذا الكدو أجر فتنا كميل هذا المقدار اللي هذا الجنة كربلاء فقط زمن هذا وحتى كميل هذا الكدو قبل عسكر بلا بعد عسكر بلا مقدار اللي هذا وانا محمد استعلن نزول بكتشي سمسين قتل سمسين. أما يرغنا السؤال قبل عسكر بلا ده سب ظلم سم ده سب قتل سم بعد عسكر بلا قتل سم يونغ مديرين شيء يعمل بين شيء هي رسنارنا إدو بغن مدبين كربلاء فقط بعد كرنفر مقدار لهذا 1400 سال گذرسون گرین سن حسینی با وفا کنی ذکر تازه چه مهم سوال چیه علماء چون حسینی یاد بودی ولی باقی حسین چیگی رسنا حسینی کی قربانی نه باقی قربانی زوکس من حسینی کی قربانی خلوص کمال لا اله الا الله كربلاء واقعا يرلتنا خلوص كمال لا ينبو حسين قرباني تمسكنين خلوص مهم ترين شيء ضربة علي يوم الخندق أفضل من عبادة الثقلين. أمير المؤمنين خندق ضربت تشيك إنسو جنس بشرنا إنسو قمي عبادتنا ما بس أفضل شيء سوق ما كنا زال المقصد من السخافة أول كنا كل إيمان كفر كل كفر مقابل يبين والنسر سعلي عبادة أفضل من عبادة الثقلين شايف ولا جنك علي ضربت انتحار يكون يجيب أنا بطاير برانتك ملعون بيوم من علي يعتصم حق الإسلام لأنه جسادة من واقع هذا بعض زي مناقشة بعض شان الحضرة سيد الشهداء يبي دي قربانية خلوص يبين خلوص والنيسر سيغيرك نغتنا حضرة سيد الشهداء يبي دي قربانية خلوص بنا ينبو حضرة سيد الشهداء حضر وما نجمع تعملي لي هذه يقول كان حسين حمشيات جنيا ومتعدد أسباب مهمة نقطة أولى. نقطة ثانية بدون عزيزانكم متى بيان عسكر بلا بتصنعنا من مقدم صوت بعد عسكر بلا يرس تواريخ على الرجوع بدنا حجاج بن يوسف ثقفينا تقصد ملعون بوز إقلام 10,000 نفر حلقة الآن بالشيعة ظلمك يرون نمس تواريخ كتب مطالعة متنا حضرت إمام زين العابدين الزمان بين كره إمام عسكري الزمان بتحبها هزارها لاكم كرورو شيعة قتل مسد هزارها 70,000 دمتن كله حاملات كتايب كان عن يلقى شخص في قتل مسد خصوصا إمام هادين إمام حسن عسكري الزمان بينهم إمام زمان يوم خبركم بطايب نفس المقاتل صوم موسى اللي تجاه 13,000 نفر نمنا شخص بسونا أنا نامين كان ما نستقتل بس ما برزاي زمان أنو الحرس معصوم زمان أنو سام سكتايب كان عن البشخص قتل بس شو نما شخص متنس وجاز متوكل نتوف بني عباس مولانا ينتقل ده خرسك وجاته خريو ده ينتشر زاهرين كلهم جاي كريم الدنيا نوك شيء سوسات سادات وجاز تنجيجيانو يرانا ده شوميك دنيا نوك كرس سكس ديا نتسمى تنسى قلبون هوايا مكحبا منصورة على غرض نكسن الظلم زم أما كي نقطة لا يرزلي هنبوز سؤال بتمازين تكنا يرانا غدا سيري معصومين يرانا غدا أسوة حسنين يا بني
شيعي كتو إنك مزد سيرة معصومين ما تنقمي فرز سبيل كما إنك بيغمبر وسوية حسنين ورواية كما يوم بس أغار يرن على سيرة في جرعة من في جرعة من كزر وإمام مثلا لكم وشسبت في جرعة يدها شيء يزر الله إمام مثلا من وشسبت كذا هو أصلا شيعي بس عزيزان سيرة معصومين هذا ما حجة في جرعة من إمام مثلا من وشسبت دور إمام زين العابدين كان إمام عسكري تبا لا كويا نقدر زنغان مئين يرمتهم عاشوراي وقلب اللبنة أي ما معصومين دي إمامان كلس قاع تاريخ كتب جانو ضعيف ترين رواية جيرات بجمين إمام جيزر دبا يرين عاشورا لنا أمازلوم كنجا ينبو ذكر بسام وحسين زلوم كنا ينبو كيون يلقى كتاب جيوتا بله سيرة معصومين يعني ثابت يون ظلم مقابل لا يوصل مظلوم حماية با لا شك من مظلوم حماية شاب وشا يرانني أي ما يظهر درسين إمام رضا يقول موسى لخبر كلبنا دك من دك ملعون مأموني جهنم أسوسك زر صلبنا إمام رضا سجدة شكر بسلو كظالم وجهنم واسق جانا بله سيرة معصومين يعني بيوت ظالمين يرما متبع أما عاشوراي جوا حسين بن علي يبيك عظيم حاجة عابك واقع سما لا معصوم جزرمت لا كويا نوغاك ظلم سوسا قدر سوسا يبين يريد ما جابت حسين يمو إلا كم بين ذكر تبقى هو مظلوم من زره مزز 70,000 سيجاك كان يعني دو شخص في شيء بس بين مزز معصوم جيز چونکی حضرت سید الشهداء ظلم کنا ينكن ظلم قابل مقایسه من كل يوم عاشوراء كل عرض كربلاء جو اصلا حديث من جو اعلمين حديث مخالفات كين كل يوم عاشوراء صحيح حديث انه كسلمت ان يا امام حسن يقبل جمله لا يوم كيومك يا ابا نزل من العلماء قلنا نشوف بالجوز لا يوم كيومك يا أبا عبد الله زين جزرين عاشوراء نتوسعها شق تجانين جمين زرين إن يوم الحسين أعظم مصيبة من سائر الأيام رئيس مذهب يقبل قابل قبول رواية بينه حسين بن علي يقبل مصيبة يقبل من مصيبة المذهب أعظم من زز إمام جعفر صادق خيس لذا حسين جرين على رياض جرين مسجد عاشوراء كتو ينزلنا إمام أئمة يهوداي حديث مخالفات كذرين أصلا ما نزل كان مشكل مديرنا على أما مخالفة حديث أئمة كلام أصلا شيعي دائرين بينسجا غدر شلاها अगर किन्हीं फुलाना जगह करबला का तो इन करना भारत चिनार करबला पाकिस्तान करबला हिंदुस्तान करबला चना इमाम सादिक की हदीस बुलची में ला अर्जा का करबला दा जमीन की करबला न चोज में चले ये ना मशस बताइए रईस मजहब जाफर इब्न मोहम्मद इमाम सादिक मशस خوش بالبرغوث أي ما أدهار معصومين قول زرنا حديث زرنا عمل برغوث يعني إمام بهين يرى الشيعين غيري إمام بزرق من يرى الشيعين زرق ويري إمام من زرق يرى الشيعين زرق وتحبه عزيز علي حديث زرمنا يرى من بعض الزرشين أخباري تمام المجتهدين والناس مسائل فقهية استنباط بار يرانني علماء كن مزرشين ملأ أدلة أربعة أما أكثر مسائل فقهية أحاديث من سابقة كما إخباري توجه جنا فكر جك يراننا على دبر وشيء اعتقاد مسالم جبر وشيء رمسوس عقيدة مضبوط جبر وشيء عزيزانكم يسون نقطة إيه؟ إذا أئمة أدهار السيران مكي شونكي جاءت إمام حسين فقط ذكر شتر بنا شونكي إمام بداية إمام معصوم من علم غيب يمكن الظلم كنا مقايسة شايف باحتماليون لذا حسين بيقبي شونكي جاءت فقط حسين ظلم ذكر مشاء عالم بدا شايف بفرز بل مظلوم من مميت عالم يعني أما سيد الشهداء الظلم كنا تكشي صوامي زرو شونكي جاءت فقط دوسة ذكر بوز زمنا بعض هذا سيد الشهداء حتى فقط يريبها من
ولی گریه با من هدف با اثر این اما هدف فقط کامل کند آشوری لغفت کند باقی لقنا حضرت سید شهدای احداف کل منبر کنه چه گره بیان با من فقط آشوری حضرت شهدای حضرت سید الشهداء هدف الى يوم القيامه و تمام فرض اصول حسنین ائمه زندگی کنه یا رقم درسته ائمه اهداف حضرت سید الشهداء سيبين ائمه كانوا نافون دم مظلوم قتل سن سيبين آشوری جگه فقط حسین قال حسین ذکر باشوکی کی ظلم بزرگم دا ظلم چه نچوچه می نیرم نگله عقل کن ناقص نیرم نگی نقطه ثالثه پوری بیان مسئله ربط مصائب چتم عزیزان امام معصوم يبدو نوري شخصيات شكل امام معصوم نتوكشي امام معصوم نتوكشي قال جهاد چنچان نيجا قال جهاد متقن يرغ نگي امام عقيده مسلمات اشتري قال جهاد چنچان نيجا امام معصوم نتوكس علم جلدو زرنا غلط زرين امام معصوم نتو احیاء امر بانگین چندنا غلط ترین گاه چه امام معصوم نتو شامین ینچا امام رضا گیرین سی جغی صاحب بس حديث بيان بالمهم ترين حديث امامتنا متعلق كده حديث فقرات كنا من فقراتك تي اخر فقرات كنا من فقراتك تي كسليوس الامام واحد دهره لا يدانيه احد جزرين امام تعريف امام هر زمانان وچن سايو چين لا يدانيه احد دلم مثل اتاجب لا يدانيه امام كنا قريب چاسمين چاسمين احد زبر نكره زرين سوچي چاسمين چاسمين امام چيكي مدينة زي امام زمان زوج شامي جنة ولا يعادله عالم امام زد عالم جد مجتهد جد فقيه جد معادل امام شامين جمين معادل زوج شامين جمين برابر يوم جمين امام رزاز الناس نزل امام رزاز لا يعادله عالم ولا يوجد منه بدل امام بدل جكم تسمين مثل جكم تسمين نظير جكم تسمين بس گرن اگر جهل جن امام نتوز انزلنا والله بالله ما چه غرض مرزمين طالب علم جن نجف اشرفي كسبق زرنيون ما ينبغي جن چه غرض مرزمين چسبون نهين ام غرض سبق زرنيون ما چه غرض نما سوي پنبه نما سوي مقام والله بالله تالله زلنا حقيقة اگر يرفتنا اگر گیرین سوچیز گی فلان آغان شقنا مجتهد بحسين زمان قد زرنا نص صريح حديث رسول خلاص اگر فلان بأهلية زمان زرنا نص صريح معصوم خلاص وظيفة نرانه علماء كل وظيفة شيء أهل بيت مكتب بدل دفاع با چند غرض مرض میں چند بنمه منصب میں غریب خاندانه غریب خاندانه مطابق وظيفة شز بنظرين والله بالله تالله اگر غاسو چیزگا جمع سنة توقس انزلنا غلط زرين وی عقیده خوران ندرسين دمین یم بخونه چند خوندان ندرسين ینان نگیز ذمدارین جولی کنن دفاع باید با عزیزان اگر چه چند کمو عمر بنا 100 سال من که عمر بنا 200 سال دیگه نسوی جور عالیت کمو عمر بنا قبل جوبه جيد يري عقيدوني بارن سؤال جيد قبل يرانا امام حقي بارن جيد يري امام مسلم من زرنا چیز جيد يري امام حق مسلم محشرنا حسابيو كتابيو نعم مدرنا يرانا يتيوم جميل قبل لتحل دم بقدام درنا جو قلب جيد نا دو ختي يرانا ما يتيوم جيد صلاة